والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى ولا تجعلوا
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم فتولى عنهم فما أنت بملوم فتولى عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر فإن الذكرى والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحاب